شهدت العصور الوسطى قوانين مهمة لبطاركة وعلماء الكنيسة القبطية في العصر العربي. هنتكلم عن شرح موجز لهذه القوانين. المجموعة الثامنة من القوانين بتندرج تحت عنوان كتاب الطب الروحاني في علاج الداء النفساني. الكتاب ده ألفه الأنبا ميخائيل أسقف أتريب ومليج، فهو كتاب لاهوتي أدبي رعوي. ونظرا إلى أن الحديث عن نظام التوبة وتوجيه معلم الاعتراف إلى الحكم السليم ومعاملة التائب كما يجب، بيحتل القسم الأكبر من الكتاب، عشان كده أطلق عليه اسمه هو الطب الروحاني. والكتاب بينقسم إلى 47 فصل ومقالة ختامية كدرس خاص لمعلم الاعتراف. الكتاب ده بيتكلم عن العقوبات التي يجب فرضها على التائبين. بالمناسبة دي أن هذا الكتاب بيرد فيه ذكر عيد هروب العائلة المقدسة إلى مصر، ولعل ده هو الوقت اللي ظهر فيه هذا العيد في الكنيسة القبطية. مجموعة 9 من القوانين بنلاقيها في كتاب البرهان في القوانين المكملة والفرائض المهملة. ألفه واحد اسمه أبو شاكر بطرس ابن الراهب. أبو شاكر ده كان ابن لأرخن كبير وله نفوذ واسع في الفترة اللي حصل فيها اضطرابات اللي بسببها أصبح الكرسي البطريركي شاغرا مدة 20 سنة تقريبا. وكان أبوه مدير لكنيسة أبي سرجة بمصر القديمة، وترهب في سن متأخرة، عشان كده احنا بنسميه أبو شاكر بطرس ابن الراهب. أما أبو شاكر نفسه فكان بيخدم دياكون في كنيسة العذراء المعلقة. ألف كتابين لاهوتيين واسعين. الكتاب الأول اسمه الكامل كتاب الشفاء في كشف ما استتر من لاهوت المسيح واختفى، والحقيقة حول لاهوته وناسوته واسمه. ده عنوان الكتاب. بيعتبر هذا الكتاب مرجع للتعليم الخريستولوجي الخاص بلاهوت السيد المسيح، يعني في العهدين القديم والجديد، حيث يهتم بتفسير النصوص أكثر من عرض العقيدة نفسها. الكتاب الثاني بتاعه اسمه كتاب البرهان، وله أيضا كتاب في قواعد اللغة القبطية. كتاب البرهان ده في مجموعة قوانين، عشان كده احنا اعتبرنا أن هذا الكتاب من ضمن المجموعات القانونية. تم تأليف كتاب البرهان سنة 1270 ميلادية عن القوانين التي يجب مراعاتها والترتيبات المهملة، بيهدف إلى التعليم العملي للأمور العامة المتعلقة بالدين والشؤون الكنسية، وبيتكون من 50 مسألة أو مقالة بيسوقها بدون ترتيب منطقي إلى آخره. وقيمة هذا الكتاب تقوم
على ثقافة المؤلف الخارقة للعادة. آخر مجموعة قوانين، المجموعة العشرة، اسمها جمع القوانين المهملة من القوانين المكملة، لواحد اسمه فرج الله الإخميمي. يظن أن فرج الله الإخميمي كان معاصر للقس مرقس بن القنبر، والمخطوط الوحيد لهذه القوانين يعود إلى سنة 1357 برقم عربي 250 في المكتبة الأهلية في باريس. ومجموعة قوانين فرج الله الإخميمي بتنقسم إلى قسمين، القسم الأول 26 فصل والقسم الثاني 50 فصل. وقد انتحل فرج الله الإخميمي في معظم فصوله ما ورد في كتاب الطب الروحاني وقوانين الصفي ابن العسال، يعني كان بياخد من هذين المصدرين من غير ما يقول. أما المصادر الخاصة به، الخاصة بفرج الله الإخميمي، وهي من أصل نسطوري، فهي عن الوراثة من كتاب فردوس الأرثوذكسية لأبي الفرج عبد الله ابن الطيب، ومقالة لإيليا مطران نصيبين. أنا كنت شرعت في تحقيق نص هذه القوانين، ولكني وجدت أنها لا تستحق مشقة البحث بعد أن تبين لي أن فرج الله الإخميمي قد اعتاد نشر كتب غيره باسمه.